السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله راح يكون هذا الفيديو الثالث من شهادة من الامتحان النظري تبع الشاحنات. نحن خلصنا الأكسيدنت الحمد لله، سويناه على فيديوهين، أول 25 سؤال وبعدين ثاني 25 سؤال، وهلا راح نبدأ بالدوكيمنت الأوراق. تمام. هني هذه الفئة هي الدوكيمنت، عبارة عن 21 سؤال، يعني مو أكتر، يعني سهل كتير. خلينا نبدأ سوا إن شاء الله. بسم الله. طبعا قبل ما نبدأ، إذا ما انك مشترك بالقناة اشترك معي هلا مشان يوصلك كل جديد، اشترك يعني بالقناة، وبعت الفيديو لرفقاتك مشان اللي حابب يساوي لوري درايفنج. يلا. How many copies of the CMR consignment note are required? 4. 4. أنا مش عارف هاي CMR شنو، بس أجت بالامتحان CMR 4. اللي 4. You'll be driving your vehicle in Europe. Which of these documents must you carry? قالوا لك راح تسوق انت سيارتك في اوروبا، يعني كان فرنسا او المانيا او غيرها، شو لازم تشيل من هالانواع الاوراق اللي هنا؟ درايفنج لايسنس، شهادة السواقة. Your national driving license. The driver certificate of professional competence, driver CPC, requires you to take training every 5 years. How many hours of training must you take? تمام. انا بالفيديو الاول حكيت انه في ثلاث امتحانات للنظري، امتحانين نظري وامتحان عبارة عن hazard perception، يعني نفس اللي بعد سويته بالامتحان الاسواق العادي، بس فيديو وين خطرتك بس على الخطر. الامتحان النظري الاول هو هذا اللي عم ندرسه، والامتحان النظري الثاني هو هاي CPC Certificate of Professional Competence. هذا امتحان نظري ثاني سموجيناه. هلا عم ندرس هذا، بعدين راح بس خلصنا هذا راح ننتقل على هذا. بس المهم هذا الامتحان لازم مطلب منك تسويه كل 5 سنوات، وتساوي كمان كورس فيه 35 ساعة. تمام. هلا عم يسألك انه شد لازم يكون هذا every 5 years. تمام. how many hours؟ هنا عم يسألك كم ساعة؟ 35 ساعة لازم يكون كورس. 35 hours. 35 hours. You'll need to take 35 hours of training to maintain your driver certificate of professional competence, driver CPC. Over what period must this be carried out? نفس السؤال اللي قبله بس عكسوا. بالبداية السؤال الأول قالوا لك إنه كل 5 سنوات لازم يساوي CPC، بس كم ساعة؟ 35 ساعة. هلا عم يقولوا لك كل 35 ساعة لازم يساوي CPC، بس كل أي مد كل 5 سنوات. 5 years. Every 5 years, you must complete further training to keep your driver certificate of professional competence, driver CPC. How many hours of training must you complete over those 5 years? نفس السؤال اللي قبله. كل 5 سنوات لازم يسوي CPC. كم ساعة لازم يسوي؟ 35. 36 hours. لا هذا عفوا، هذا في غلط. 35 hours سنة. 35 ساعة. You're applying for an LGV or PCV license for the first time. What will your medical examination include? طبعا الأوراق اللي بتعبيهم نحن رح نسوي medical examination. شو راح يشمل؟ eye test. An eyesight test. You've been asked to drive a fully loaded petrol tanker back to the depot. It has a maximum authorized mass of 10 tons. What must you have before you can drive this vehicle? ADR. طبعا أي بترول كيميكال كلياته لازم يكون عندك رخصة اسمها ADR. A valid ADR driver training certificate. أنا عبير لك السؤال إنه أنت رحت على مكان وقالوا لك هذا المكان لازم تأخذ هذا التانكر، صهريج المازوت أو البنزين، خزان البنزين أو المازوت، لازم تأخذه على القسم الآخر. شو لازم يكون معك قبل ما تسويه؟ هذا a valid ADR certificate. A valid ADR driver training certificate. Who's responsible for making sure that cargo arrives undamaged? تمام. أقول لك مين هنا المسؤول على الشحنة
انه توصل ما مكسورة او غير متضررة. الدرايفر هو يعني السواق الشوفير. The driver. You hold a full Category C license. What does this entitle you to tow? تمام. هذا الامتحان النظري عم نسويه، بعدين بنسوي امتحان عملي، بعدين امتحان عملي ثاني. الامتحان العملي الاول راح يعطوك كاتيجوري سي يعني كلاس 2. هذا بيخليك تسوق up to 7.5 طن. تمام. شاحنات صغار. الكلاس 1 بتخليك تسوق الشاحنات الكبار وشد ما يكون وزنها. انت ليه كيف؟ هلا عندك كلاس سي كاتيجوري سي يعني هي كلاس 2. شد بتخليك تسوق تريلا up to 7.5 طن يعني 750 كيلوغرام. A trailer up to 750 kilograms. You're delivering boxes of chilled food to a supermarket. What specific training would you need? تمام. ما في غير هذا السؤال على فكرة، بس احفظوه هيك. انت عم بتوصل شيلد اوف فودز يعني عم توصل طعام للمحلات للسوبر ماركت. تمام. ايش لازم يكون عندك؟ تريننج، هايجين بروسيجر، Hygiene لازم procedures. يكون عندك النظافة أهم شيء. What condition could prevent you from holding a lorry or bus license? أي حالة من الحالات بيمنعك إنه تاخذ الباص أو لوري درايفنج لايسنس، رخصة قيادة الشاحنات أو الباصات، هو العمى. Partial blindness. الجزء يعني عمى جزئي. You've been convicted of a drink drive offence and banned from driving. Which entitlement will this ban affect? طبعا أنت كعشوق إنه عم تشرب خمرة وحرموك من السواقة. على أنت عندك هذه الشهادة سواقة، عندك إلى فئات سوق. طيب إذا حرموك من سواقة بيحرموك من سواقة سيارتك ولا سواقة اللوري، ولا بيحرموك من كل شيء؟ هو هنا بيحرموك من كل شيء. اسمع. Your entitlement to drive all motor vehicles. Your entitlement to drive all motor vehicles. You're found to be 2.5 times over the legal drink drive limit and are disqualified from driving. Before regaining your license, who will you have to satisfy that you don't have an alcohol problem? You're found to be 2.5 times over the legal drink drive limit and are disqualified from driving. Before regaining your license, who will you have to satisfy that you don't have an alcohol problem? طبعا هنا باختصار مفيد حاطين لمد للشرب الخمرة. طب انت كعشوق وشرب، شايف هذا اللمد اللي حاطينه قده 2.5 مرات. تمام. حرموك من السواقة بقول لك. بعد ما حرموك من السواقة مثلا لمدة سنة او سنتين او كذا. تمام. انت مين بدك تروح تراضي او مين بدك تقول له انه انا خلص بطلت اشرب؟ مين؟ the local hospital، المستشفى القريب؟ لا، The هذا Driver and Vehicle Licensing Agency. DVLA، وزارة السواقة. اي شو من كان يكون. For how long is a statutory off-road notification, SORN, valid? طبعا هاي الصون هي بعد انت تسوي بعد خبر هاي DVLA انه my car out of the road يعني ما بالشارع وما عم تدفع عليها رود تاكس. تمام. بس عم لك هذا بسموها هاي صارت عليها صورن. طيب هنا هاي الصورن لأيمت فاليد، لأيمت تنتهي صلاحيتها؟ تنتهي صلاحيتها عندما تسوي شو تاكس للفيكل، لما بتحط لها التاكس وبتحط لها شو، او بتاخذها للسكراب او بتبيعها. Until the vehicle is taxed, sold or scrapped. What's a statutory off-road notification, SORN? Statutory off-road notification, SORN. A notification to tell DVLA that a vehicle isn't being used on the road. تمام. هنا سؤال عم بيقول لك انه شو هاي SORN؟ هنا الجواب عم بيقول لك انه هي انه عم بتخبر DVLA انه السيارة ما هي بالشارع، يعني ما عم نسوقها، ما عم نستخدمها، بس حيطينها مع جنب. هي القصة. What's the maximum fine for driving without insurance? سؤال مهم. قديش الغرامة إذا عم بتسوق سيارة بدون تأمين؟ Unlimited. Unlimited. انتبهوا يعني مفتوحة.
يعني حيعطي لك 1000 5000 أو 500. لا لسه هاي الليمتد مفتوحة، بجوز يقول لك 100,000. What's the current fine for each person illegally carried into the UK? هنا السؤال عم بيقول لك حاليا أشو هي الغرامة يلي بتغرب ناس. لا إذا أنت رحت على فرنسا وجيت وحملت ناس من كالي مثلا، ناس illegal لاجئين، ودخلتوا على بريطانيا وكعشتك الشرطة، هنا شرط تتخالف 3000 1000 4000 2000، تتخالف 2000 على كل راس، على كل راس بتتخالف 2000. Drivers can be fined for bringing illegal immigrants into the UK. Who else can be fined? هلا هاي ما فهمت ليش هيك، ما عرفت. عم لك السواق تخالف لأنه جاب ناس من كالي ودخلوا على بريطانيا تهريب. فهمناها هاي لأنه هو جابهم، تخالف وحبسوه وكل شيء. وعم يقولوا لك مين كمان رح يتخالف، مو بس الدرايفر، في يعني مو بس الشوفير، رح يتخالف واحد تاني. مين هو؟ تعرف مين؟ صاحب السيارة يلي مأجروا إياها. هذا ما فهمته. يعني إذا أنا عندي سيارة وأجرتها لشخص ونزل على كال وحمل الناس، تخالف، هو اللي أكل المخالف، هو اللي تخالف، وهو اللي دفع الغرامة، وهو اللي انحبس. أنا إيش العلاقة؟ أطلع مثلا. طبعا أنا الله يرزقنا حق لوري شاحنة. How can vehicle operators help to prevent the carriage of illegal immigrants? By using an effective vehicle security system. باختصار مفيد عم بيقول لك انه الشوفير ايش لازم يساوي مشان يحمي السيارة ما يجي فيها لاجئين لقلبها او ناس لقلبها، مشان يعني illegal immigrant، هجرة غير قانونية. by using effective يعني بتستخدم security system، يعني نظام آمن وفعال يكون. يعني مثلا قفل قاسي، يعني جنزير أو شيء، يعني ما تخلي السيارة يصير عليها حد يدخل عليها. You're returning to the UK and are about to board a ferry. An immigration officer asks to see your documentation. What must you show them immediately? You are returning to the UK. تمام، أنت راجع على بريطانيا. كنت بفرنسا وكنت بوين كان كون، وهم راجع على بريطانيا. and about to board a ferry. يعني أنت حاليا أنت بدك تروح على الباخرة، بدك تقطع على الباخرة. أنا immigration officer المسؤول الهجرة الموجود هنيك، الجمارك مثلا، سألوك إنه نحن بدنا نشوف أوراق. هنا السؤال عم بيقول لك أشو هي الأوراق التي أشو هي الأوراق اللي أنت لازم تفرجيها مباشرة؟ الجواب هو Your operator documentation. Your operator documentation. يعني المسؤول عنك، أوراق المسؤول عنك، وأوراق الشغل، وأوراق كل شيء. A driver is convicted of bringing illegal immigrants into the UK. How is the fine calculated? تمام. هلا عم بقول لك إنه الشوفير تورط بتهريب الناس على بريطانيا. بقى هنا الضريبة كيف تنحسب؟ على كل عائلة ولا كل مجموعة ولا على كل كم؟ هنا حيعطيني الجواب على كل راس. كل راس بتجيبه بتدفع عليه 2000. For each person they bring in. خلصنا هاي 21 سؤال. هاي الدوكيمنت كلها، هاي كلها الدوكيمنت، أسهل منها ما في. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنسوا الاشتراك مثل ما اتفقنا، ويعني وشاركوا القناة يعني لرفقاتكم اللي حابين يصيروا لوري درايفنج. وإن شاء الله أهم شيء تدعوا لي إن شاء الله أنجح في امتحان السواقة تبع الشاحنات. السلام عليكم.